الحمد لله. بالنسبة للاعبين اللي تنتوفروا عليهم في الفئة ديال U21، صراحة لاعبين في المستوى، والحمد لله تنحققوا نتائج اللي تطمح التطلعات ديال الجماهير الوداديه. ولكن بالنسبة لنا حنا الغاية ديالنا هو اننا نفوزوا بعده لاعبين في الفريق الاول باش اننا نعطيو التطعيم للفريق الاول، ولما لا انهم يمثلوا القميص الفريق الاول ان شاء الله ويفرضوا الوجود ديالهم ان شاء الله بحول الله مستقبلا ان شاء الله بحول الله. ديال طنجه صراحة كانت مقابله كبيرة، فزنا بها، لكن ممكن كنا تنشتغلوا على واحد ان على اساس اللاعب اللي ممكن فايت الفئة ديال les espoirs هو اللي ممكن لقينا اننا قحمنا في المقابله. ولكن فريق طنجاوي انه رفض انه يدير réserve على فريق الوداد. الحمد لله حنا تنقوموا بواحد العمل جبار مع الدعم ديال المسؤولين اننا باش ان شاء الله ننهضوا بالمستقبل ديال فريق الوداد مستقبلا ان شاء الله.